السلام عليكم خوتي خواتاتي، كيف راكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بالف خير وبصحه جيدة ان شاء الله. نبداو نهارنا اليوم بالصلاة على رسول الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اشرف المرسلين عليه افضل الصلاة والسلام. خوتي خواتاتي، كما كتشوفوا معايا هنا بغيت نشارك معكم طاجين ديال الطونه. كما كتشوفوا هذه الطونه ديالنا جناها وغسلناها ودرنا فيها الحامض. هنا هذه الشرموله فيها القزبر ومعدنوس والثومه والتحميره والكمون والملحه والزيت والعطريه ديال المنسم والسودانيه. وهذه هي الشرموله ديالنا ديال الحوت. فكرتيني فيها ديال الحوت. هاي ديال مبقاتش عندي ديال الاخرى، لا. ايوا هذه العطريه ديالنا كما كتشوفوا. بسم الله. حنا غادي نشرملو الحوت على هاد الطريقة هذه. هاد الطونه هذه تتجي زوينة في الطاجين. كنتمنى يعجبكم الفيديو ديالي. هذيك راه الجهة ديال الراس. معليش. حيدت الراس، عطاني مول الحوت هذيك الحوته. صاحبة الطونه هذيك. وغنستمروا على هذه الطريقة حتى نشربوا الحوت ديالنا. وتبارك الله فيها. حليمة. هذه بنت خالة صاحبتها. كتبحر هي وياها هديه. انت قال لي نزيدك هاد الحوته، قلت له زيدها. صافي. ايوا هذا هو الحوت ديالنا. هادي عطرية. ما شرمناه. الشرموله هادي غنديرها في الطاجين مع الطاطا شرف. هاد الشرموله هادي غادي نشرملو بها البطاطا. ايوا هادشي اللي كاين، الله يسهل عليكم. هنا دارت مطيشه فرشتها للطاجين في القاع ديال الطاجين، ودارت مطيشه دواور، وهنا دارت البطاطا دواور من فوقها. مازال غندير واحد المطيشه وحده باش تدخل ليا صايب ليا الطاجين. هنا ديك الشرموله اللي بقات ديال نديرها من الفوق. الشرموله اللي بقات ديال الحوت دارت هكا من الفوق، وكتستف هكا الحوت على الطريقة هذه. الا ما قدرتش تحيدي هذيك الحوته اللي زايدة، هذيك حيديها تنقليوها صافي. ديري غير الحوت اللي هاد الطوره بوحدها. نقدر ندير الفوق اصلا تيطيب دغيا هذا. واخا ما ديريهاش ماشي مشكل. واخا ندير الفوق دغيا دغيا كيطيب، فهمتي؟ يعني غير في الصهد الحيمات كيطيب هادشي غير في صافي. خليها دابا نديروها لمصطفى. لا، كتسوي. لا لا، حيديها حيديها. حيدها. حيديها تنقليوها لمصطفى مع شي حاجة وصافي. هذا هو الطاجين ديالنا كما كتشوفوا. دقيقة نكملو. ديما انا كنديرها هكايا. كل واحد والطريقة ديالو. الطريقة ديالي باش كل يرخي واحد ليا باش ما والطريقة نديرش ديالو. الماء، فهمتيني؟ انا ثاني تندير مطيشه محكوكه تجي زوينة ثاني في الطاجين. هكا. كل واحد وطريقته. هذا هو الطاجين كما كتشوفوا معنا، غادي نوجدوه نردوه يطيب. الطريف ديال الحامض. هنا باقا هاد الشرموله هادي شنو ديري بهاد شوية؟ فوق من مطيشه وحامض. صافي ليا. طيب. ايوا الطاجين كيشهي باقي كاع ما طاب. صافي. بلاتي هادي. برافو عليها. ها هو الطاجين. بلاتي نمسحو باش ما تلصقش ليا فيه la sauce من يطيب. نمسحو من الجناب. يتسبقو. غادي نردوه يطيب. باش ما يطيب صافي غير شعلي البوطه دابا. ديري عا في الفرن هذا اللي قليل اللي معاه. هذاك وغنقاص جيب لي. البطاطا دغيا تطيب، البطاطا البطاطا دغيا تطيب. شعلي هنا. الدراري ما الطاولة دغيا كيسكتوش. كطيب. انا جاية انا جاية. ها انت شتي كندير لها العافية. صافي. شكون اللي ضربو قلتي؟ عرفت شنو غنزيد شوية تتهز وعاد نقص. صافي. صافي. يلا يغلى الطاجين واحد شوية وغادي نقصوا عليه البوطه ونخليه يطيب في خاطره. هذا هو الطاجين ديالنا كما كتشوفوا، درنا له واحد شوية ديال المريقه ومطيشه تطلق الماء، ونقصنا عليه البوطه درناها مهيله بزاف باش يطيب في خاطره. طالعه منه واحد الريحة كتشهي. كنتمنى يعجبكم الطاجين ديالنا. هنا درت شوية ديال الشلاضه ديال البصله ومطيشه. درت شوية ديال الملحة. شوية ديال البزار. شوية الزيت. غندير فيها شوية د الخل. ايوا هادشي اللي كاين، الله يسهل عليكم. هذا هو الطاجين ديالنا وجد كما كتشوفوا معايا. درت معاه شلاضه، وهنا الخبيز ديالنا، وهذا هو الطاجين، هذا هو غدانا. كنتمنى يعجبكم، الله يسهل على الجميع يا ربي. الشهية طيبة. يلا مع السلامة، وشهية طيبة، وشكرا للجميع.